اهلا بكم مره تانية. الفيديو الجديد بتاعنا باذن الله النهارده هحاول اعرف حضراتكم ازاي تقدر تعمل ملف جديد على برنامج الفوتوشوب، وابين لحضرتك كل الخيارات اللي موجوده والمتاحه على البرنامج بكل دقه وبكل بساطه، بحيث ان انت ما يبقاش عندك اي مشكله اطلاقا في عمل ملف جديد او انشاء ملف جديد لمشروع جديد، ايا كان المشروع دوت كان في مجال الدعايه والاعلان، في الطباعه، في الفيديو، في الويب ديزاين، في الانيميشن، ايا كان المشروع اللي انت تشتغل عليه مع الفوتوشوب. هحاول ابين لحضرتك ازاي تحط قياساته بكل دقه وتكون شغال وانت مطمن قبل ما تبدا في مشروعك على الفوتوشوب. خليكم معايا، وقبل ما نبدا الموضوع يا ريت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، ولو عجبك الفيديو تقدر تعمل لايك وتشيره لاصحابك. ويلا بينا عشان نشوف المعلومات اللي احنا هنتكلم عليها الجديده باذن الله. مرة تانية هحاول أكلم حضراتكم بقى على الجزئية اللي اتكلمنا عنها في الفيديو السابق، وهي جزئية ازاي أعمل ملف جديد. وعشان أعمل ملف جديد، إذا كنت أنا فاتح البرنامج في البداية، عندي هنا Create New. وكمان لو انا كنت شغال على البرنامج ممكن اخش على فايل واخد منها الخيار اللي اسمه نيو، او الخيار التالت عندي كنترول بلس ان، يعني كنترول ان على الكيبورد. ممكن برضو اروح منها على الخيار الخاص بالنيو. لو ضغطنا على كنترول ان او نيو من فايل، زي ما احنا شايفين بيفتح معايا هنا نيو دوكيمنت. ونيو دوكيمنت هنا هنلاقي فيه تحت فيه ريسنت دي هي اخر حاجات انا استخدمتها، وفي عندي هنا سيفد اذا كنت بعض الاعدادات حفظتها، لكن زي ما احنا شايفين انا ما حفظتش اعدادات قبل كده. ولو عايز تشتغل على فوتو فيقدر يديلك الخيارات الخاصه بالصور والمقاسات الخاصه بالصور. زي ما احنا شايفين بيحاول يوصلك بسرعه جدا للاعدادات اللي انت عايز تشتغل عليها. كمان ممكن يديلك بعض الخيارات للبرنت لو كنت هتعمل مشروع طباعه معين، فمديك هنا مقاسات او خيارات الخاصه بمقاسات الورق. زي ما احنا شايفين كده ممكن تختار مقاس زي الاي 4 مثلا او البي 5 او الاي 3، ايا كان المقاس الدارج اللي انت بتشتغل عليه. بسرعه جدا لو ضغطت كليك هنا يفتح لك ملف بنفس القياسات والاعدادات الستاندرد اللي تناسب المشروع الطباعي الخاص بيك. كمان ممكن تروح على ارت اند illustration، وممكن من هنا برضو تلاقي بعض القياسات الخاصه بالارت لو كنت بتعمل فن معين او بتحب تشتغل على الفوتوشوب في الرسم والتلوين، فتقدر تختار طبعا من الخيارات المتاحه عندك هنا. كمان تقدر تخش على التبويب الخاص بالويب عشان يديلك بعض المساحات والمقاسات الخاصة بصفحات الويب إذا كنت أنت بتعمل تصميم لبعض صفحات الويب اللي موجودة على موقع معين. تقدر كمان تشتغل على موبايل، والموبايل ليه قياسات معينة. فهنلاقي هنا مثلا في الايفون اكس، وفي عندي الايفون 8 و7 و6 بلس، والايفون 8 و7 و6، ودي كلها المقاسات هتلاقيها حتى مكتوبة تحته كده. الطول في العرض بيساوي كام بيكسل في كام بيكسل، مع الريزوليوشن، مع كل الخيارات المطلوبة. هو طبعا المفروض انه حافظها. كمان عندك انواع اخرى من الموبايلات والتابلتس موجودة عندك، حتى الساعات الذكية ممكن زي الابل واتش مثلا لو عايز تعمل لها ديزاين للوول بيبر بتاعتها تقدر تختاره بسرعة جدا من هنا. اذا كنت حتى انت ما عندكش فكرة عن خيارات او مقاسات المشروع اللي انت بتشتغل عليه، تقدر تختاره بسرعة جدا بالموديل بتاع الديفايس اللي انت عايز تشتغل التصميم عشان تعرضه عليه. تقدر كمان تروح على فيلم اند فيديو، ومن فيلم اند فيديو برضو في بعض الخيارات لو كنت انت بتشتغل على تعديل على بعض الفيديوهات او بتعمل المشروع بتاعك عشان يتعرض على شاشة عرض او في فيديو معين، فتقدر برضو تختار الخيارات. عندك كتير اهي زي ما احنا شايفين. طبعا كل دوت موجود عندك، وممكن تعمل كمان سيرش على بعض التمبلتس اللي موجودة على الادوب ستوك زي ما احنا شايفين على موقع ادوبي. ممكن تختار بعض التمبلتس اللي موجودة عليه وعملت سيرش هنا، وطبعا يكون البرنامج بتاعك متصل او الكمبيوتر بتاعك متصل بالانترنت. خلينا نروح بقى على الجنب الموجود هنا ده اللي هو في اليمين ناحية اليمين، ودي بقى اذا كنت انت عايز تعمل الكاستم سايز مثلا او عايز تحط بعض الاعدادات الخاصة بيك، فتقدر من هنا. اولا اكد على حضراتكم دايما لما تيجي تشتغل على الفوتوشوب اي حاجه لازم تديها اسم خاص، فانا مثلا اسميها باسمي مثلا كده. بعد ما تسمي ممكن كمان تظبط بعض الاعدادات، وبعدين هنا كده لو وقفنا على العلامه دي هنلاقيه بيقول لي سيف دوكيمنت بريسيت، يعني هيحفظ لك الاعدادات المسبقه بتاعه الملف بتاعك. عايز تحفظها تحت اسم ايه، سمي الاسم اللي انت عايزه وقول له سيف بريسيتس. يعني مثلا لو سميتها تريبل في وقلت سيف بريسيتس رجعني تاني وانا حاسس ان مفيش حاجه اتعملت، لكن خد بالك ان هو راح على التبويب سيفد وحفظه لي هنا بالاسم بتاعنا اللي احنا شايفينه ده.
طبعا تقدر بقى خليك عشان تظبط اعداداتك، انت عندك هنا الويتس وعندك هنا الهايت، فتقدر تظبط العرض بتاعك والطول بتاعك. قبل ما تظبط عرض وطول اظبط الاول نوع وحدة القياس اللي انت هتشتغل بيها او وحدة القياس اللي انت هتشتغل عليها في المشروع بتاعك. فلو كنت بتشتغل بالسنتيمتر تقدر تختارها من هنا، لو بتشتغل بالانشز لو كنت بتعمل بعض المشاريع لدول اجنبية ومدينك مقاسات بالانشز فتقدر تختارها من هنا وتوفر على نفسك طبعا. لو بيكسلز لو انت عندك قياسات لبعض صفحات الويب او بعض الفيديوز فانت تقدر برضو تختارها من هنا. وكمان عندك الملي مترز وعندك البوينتس وعندك البيكاس زي ما احنا شايفين، ودي وحدة قياس تقريبا بتعادل 1.68 من السنتي تقريبا. فوحدات قياس طبعا احنا ما بنشتغلش بوحدات القياس دي، لكن بنشتغل مثلا بالسنتيمتر والمليمتر والبوينت والانشز ماشي، او البيكسلز كل ده بنشتغل بيه، لكن دي اعتقد ان هي بعيدة شوية عن شغلنا، لكن البرنامج طبعا ما بيسيبش حاجة الا بيحاول يغطيها او يوفرها. اختار وحدة القياس بتاعتك، ابتدي دخل هنا قياساتك. لو انا قلت مثلا ان انا سنتيمتر عايز اعمل مثلا 20 سنتيمتر في الويتس، وعايز اعمل هنا مثلا وليكن 30 في الهايت. انت عايز طبعا حسب ما حطيت كده المقاسات الويتس اقل من الهايت يبقى معناه ان الاورينتيشن بتاعتك هي بورتريه، لكنك لو ضغطت على لاندسكيب من جنبها المفروض ان ده هيتحول زي ما احنا شايفين كده المقاسات اتبدلت بحيث ان هو يبقى التصميم بتاعك افقي او لاندسكيب ما يبقاش رأسي او بورتريه زي ما احنا شايفين. طبعا ممكن تضغط على الخيار ارت بوردز ان انت تقدر تنفذ اكتر من ارت بوردز، سيبنا منها دلوقتي. لكن انا دلوقتي بظبط الاعدادات وكمان الريزوليوشن مهم جدا ان انا اظبطه. فلو بشتغل على مشروع طباعة على مثلا مطبوعات هنشوفها من قريب فنشتغل بريزوليوشن 300، لو مطبوعات هشوفها من على مسافة زي مثلا البوسترز فممكن نشتغل على 150 او 200، ولو هنشتغل على مطبوعات خارجية او اوت دور مثلا او كمان مشاريع الويب ومشاريع الفيديو فبنشتغل في العادة على 72. ولكن بأكد دايما على اني بختار وحدة قياس بيكسلز بير انش، بيكسلز بير انش، مش بختار بيكسلز بير سنتيمتر. ليه كده؟ عشان انا دلوقتي شوفوا معايا مثلا لو احنا دلوقتي يعني غيرنا القيمة دي، لو احنا غيرنا القيمة دي ل 300 فهنشوف ان الملف بتاعنا هيكون ليه سايز معين. لكن لو انا ال 300 دول تخيلوا معايا لو انا حاططهم في السنتيمتر فالمفروض ان البوصة هيكون فيها 2 سنتيمتر و54 من 100 تقريبا. فعشان كده هو رجع لي الرقم بتاعي الى 118. معنى كده ان ال 118 و11 من 100 دول بيعادلوا 300 بكسل بير انش. فخد بالك عشان احنا دايما بنشتغل في الريزوليوشن مع وحدة القياس بيكسلز بير انش مش بيكسلز بير سنتي. يعني المقاسات الستاندر او القياسات الستاندر الخاصة بالريزوليوشن اللي انا بكلم حضراتكم عنها اللي هي 300 للمطبوعات اللي بنشوفها عن قرب زي الجرايد زي الكتب زي البيزنس كارتس زي البروشورز والحاجات دي كلها بنشتغل على 300. لكن 300 ايه؟ 300 بكسل بير انش. كمان بنشتغل على 150 لو كنت هعمل بوسترز داخلي مثلا فدي هشتغل على 150. لو بنشتغل في الاوت دور المطبوعات او الاعلانات الخارجيه اللي بنشوفها على الطرقات من على بعد كيلومترات فدي انا هحتاج ان انا اشتغل على 72 عشان يكون الملف خفيف شويه في الطباعه كمان ويسهل على المكن اللي بيطبعه. وكمان هشتغل على ريزوليوشن 72 لو كنت بشتغل على فيديو او ويب ديزاين زي ما قلت لكم. الكالر مود بتاعتي او اعدادات اللون الخاصه بالملف، احنا طبعا لو بنشتغل برنت يبقى هشتغل على CMYK، لو بنشتغل حاجات هنعرضها على شاشات فبنشتغل RGB، ولو انا هشتغل على تصميم والنتيجه المطلوبه النهائيه المفروض انها جراي سكيل استخدم الجراي سكيل عشان اقلل لك من مساحه الملف. ولو انت بتشتغل بلون واحد فقط استخدم البيت ماب عشان يديلك برضو اقل سايز للملف بتاعك وتوفر شوية في السايز بتاع الملف وما ياخدش منك مساحة كبيرة على الهارد ديسك او على وحدة التخزين. كمان عندي في هنا اللاب كولر ممكن برضو الاسلوب دوت بنستخدمه زي الRGB مفيش اي مشكلة، استخدم الاسلوب اللي انت عايزه حسب المشروع اللي انت هتشتغل عليه. طيب عشان تحقق الالوان دي هو بيقولك انا هستخدم 8 بت. طبعا في عندك خيارات كتير ممكن تستخدمها بس كل ما هتستخدم الخيار 16 بت فانت كده بتضاعف كمية الالوان في الملف،
ولما تستخدم ال 32 فانت بتضاعفها اكتر واكتر. والجزئيه دي تحديدا عايز حضراتكم ترجعوا الفيديو اللي انا كنت سبقت اتكلمت فيه على خيارات اللون وتعامل الكمبيوتر مع اللون، وهحط لحضراتكم اللينك بتاع الفيديو دوت في الديسكريبشن. وكمان هحاول احط لكم البطاقه فوق، لو بصيت فوق هتلاقي بطاقه بتحدد لك الفيديو الخاص بالكالر وتعامل الكمبيوتر مع الالوان، عشان نفهم بالظبط، لان انا كنت شارح في الجزئيه دي ايه هي الانظمه اللونيه وازاي الكمبيوتر بيتعامل معاها وبيحاول يطبقها من خلال كام بت او وحده تخزين عشان يديني الكم الهائل اللي احنا بنشوفه من الالوان. كمان عندي هنا الباك جراوند كونتنت، فانت ممكن تفتح الملف بتاعك بخلفيه بيضاء، وفي العاده احنا بنعمل كل المشاريع التصميميه بتاعتنا بنبدا على خلفيه بيضاء. ولو انت مش حابب اللون الابيض وكنت هتشتغل مثلا لتصميم تيشيرت لونه اسود، فممكن تخلي الخلفيه بتاعتك بلاك. ولو كنت هتشتغل على قماشه تانية مختلفه مثلا بلون معين، فتقدر تختار الباك جراوند كولر، والباك جراوند كولر ده اللي هيكون موجود هنا في المنطقه دي بالظبط تحديدا على شريط الادوات. وعندك كمان الترانسبيرنت، يعني يكون شفاف ما فيهاش اي لون، اكنك بتشتغل على شفافه او على كلير فيلم او على كالك مثلا. وكمان ممكن تخش على كاستم عشان يروح يوديك على الكالر بيكر، وتقدر تختار النيو ديكومنت باك جراوند كالر من هنا. اختار اي لون انت عايزه، لو عملت اوكي هو هيبقى الباك جراوند كالر بتاعك. طبعا احنا في العاده زي ما قلت لكم انا دايما بشتغل على اللون الابيض. كمان هنا في الكالر بروفايل، لو كان في عندك معرف لون معين ممكن تختاره من هنا. لو كنت بتبعت الملف بتاعك لمطبعة او حاجة بتشتغل على معرف لون او color management system معين، تقدر تخليه الملف بتاعك يتبع هذا النظام في ادارة الالوان. في عندي هنا كمان اخر خيار وهو البيكسل اسبكت ريشيو، ودي طبعا احنا بنستعملها في التصميم. احنا عارفين ان البيكسل المفروض انه مربع. برضو هحاول احط لك الفيديو الخاص اللي انا كنت بتكلم فيه على البيكسل والريزوليوشن والراستر ايمجز والفيكتور ايمجز والحاجات دي، فانت لو رجعت للفيديو دوت هتفهم يعني ايه بيكسل، وتعرف يعني ايه السكوير بيكسل، وتعرف كمان ان في خيارات اخرى عندي هنا. انا ممكن اخلي البيكسل ده بدل ما هو سكوير يبقى عبارة عن ريكتانجل، والريكتانجل دوت المفروض انه يبقى طوله مثلا اكبر من عرضه او عرضه اكبر من طوله حسب وسيله العرض او وسيله الاظهار اللي احنا بنستخدمها للتصميم بتاعنا. نقدر نختارها هنا اذا كنت انا بتعامل مثلا مع فيديوهات معينه، شاشات عرض معينه، شاشات سينمائيه معينه، فكل حاجه من دول هيبقى ليها خيارات. طبعا صاحب المشروع هو المفروض بيبلغك باعدادات الشاشه اللي انت المفروض هتشتغل او هتعرض عليها تصميمك. بكده انا اكون ظبطت المقاسات بتاعتي وظبطت كل الخيارات الخاصة بالملف بتاعي. ولو عملت كرييت من هنا هيفتح معايا الملف بالقياسات تحديدا اللي انا اشتغلت عليها. لكن طبعا هو كان في بعض الجايدز اللي محطوطة هنا انا كنت سابق واستخدمتها، فهو بيضيفها لي. نقدر طبعا نشيلها، لكن برضو زي ما قلت لكم ارجع تاني الفيديو الخاص بقائمة فيو اللي انا شارحها على القناة، تقدر تعرف الجايد دي نتعامل معاها ازاي. لكن مش ده موضوعنا دلوقتي. خليني بس احاول اكد لحضراتكم على البيانات اللي انا دخلتها من خلال اني هروح على قائمه ايمج واروح على ايمج سايز، ولو بصيت جوه كده هلاقي الويدث بتاعتي 300، وهلاقي الهايت بتاعتي 20، وهلاقي الريزوليوشن بتاعي اللي هو 300 بكسل بير انش، واتاكد منها تماما. وبعد كده اللون بتاعي زي ما شفنا الخلفيه بيضاء. ولو حبيت اعرف كمان الكالر بروفايل بتاعي فاخش هنا كده على الكالر مود، وهتلاقي نفسك شغال على الار جي بي. وكل دي الخيارات اللي انا اخترتها وانا بعمل كرييت نيو على الفوتوشوب. وبكده اكون وضحت لحضراتكم ازاي تعمل ملف جديد تظبط كل اعداداته. اتمنى ان انا اكون ما طولتش على حضراتكم في الفيديو دوت، وارجوكم تابعوني في الفيديوهات اللي جايه. ان شاء الله هنكمل سلسله التعليم الخاصه بالفوتوشوب. بكده نكون تقريبا قلنا كل المعلومات المهمة المطلوبة مني عشان اقدر اعمل ملف جديد على الفوتوشوب، وازاي اعمل فايل جديد تماما لاي مشروع من المشاريع التصميمية اللي انت حضرتك ممكن تشتغل عليها في مجال الدعاية والاعلان او مجال الطباعة او اي مجال اخر. تقدر بكل بساطة انك تستخدم المعلومات اللي قلناها. هاكد عليك مرة تانية، حاول تطبق المعلومات اللي انت شفتها. اوعى تنسى تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك، ولو عندك اي استفسار يا ريت انزل في التعليقات واكتب لي، وباذن الله هرد عليك في اقرب فرصة ممكنة. واشكركم جميعا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.